سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس، تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين. اليوم جيتكم بوصفة سريعة جدا للأطفال الصغار ولا للرضع فوق 6 أشهر فما فوق. Voilà، هنايا عندي تفاح، عندي رقائق الشوفان، عندي التمر. هنايا التمر اختياري، تحبوا تحطوه تحبوا لا. هنايا خيرت التفاح اللي يكون حلو. هنايا كما تشوفوا قشرته، قطعته، هنايا حطيت عليه تقريبا 2 كيسان تاع ماء ونحط معاه رقائق الشوفان. هنايا شوفان بالخف يطيب والتفاح كيف كيف بالخف يطيب. للرضع تخليوها شوي جارية ومن بعد ترحيوه في l'hachoir للرضع ولا بال mixeur ولا بال bras mixeur، l'essentiel. بصح كي فوق ال10 اشهر، 10 اشهر وروح، يعني خلي يعني معسوه بالفرشيطه برك هذاك التفاح، parce que الشوفان راح يولي طري، يعني يقدر ال bébé ياكلو باه يعتمد على يتعلم يمضغ كيما نقولوا حنايا. هنايا تحبوا تزيدوا كعبه تمر ولا زوز كعبات. انا بنتي ما حبتليش le goût تاع تمر بزاف، بصح كنت نمدهولها كي كانت من 6 اشهر وطلع، يعني درك هي الله يبارك 10 اشهر في عمرها، presque كرشها مليحة. هنا اللي عندهم constipation يقدروا يحطوا التمر، يعني يعدل الكرش على الكيف. هنا نحطوا فوق النار ولا الغاز ومن بعد نرجع لكم. شوفوا هنايا déjà الشوفان même pas 5 دقائق، شوفوا déjà كيفاه ولا، معناتها تخلوا الطياب. التفاح كيف كيف ما فيه الشروح، في ساعة يطيب، بصح comme هو les bébés معناتها نخليوه يزيد يطيب bien، يعني كنت دوقيه هكا تلقيه تحسيه مازال شوية يابس. و attention البنات parce que يفيض، يعني تغفلي عليه شوية c'est bon يفيض، même النار قليله بصح يفيض، يعني لازم toujours لازم تكوني قدامه. Voilà، هاو مازال قاعد يطيب هنايا. علاه قلت لكم الماء نزيدو شوية الماء؟ parce que تم تم ينشف الشوفان، يشرب هذاك الماء. ها voilà، شوفوا البنات هنا ني الظلمة قاعدة نصور بال flash. L'essentiel كي توصلوا للقوام هذا، ها كي شغل تحسوها بدات تلصق، voilà، ها هنايا c'est bon راهي طابت هيك قوامه. شوفوا القوام ها هو هكا. علاه؟ Parce que ما تجيو ترحيوه وتخليوها تبرد تزيد يعقاد، هو كما تعرفوا الشوفان هنا يتلاصق شغل، شوفوا معقد. ها c'est bon، هنا نطفي عليه. وانيا هنا واش راح ندير؟ راح نديرو بالفرشيطه برك، بالفرشيطه، parce que بنتي كيما قلت لكم في عمرها 10 شهور، باش نعودها يعني تمضغ، يعني مش ديما حاجة purée. هاني راح نديرو بالفرشيطه بحداكم درك. Voilà، هاني جبت فرشيطه، هاو يعني facilement. ها يعني واش راح ندير؟ شغل نرحي هذاك التفاح برك، juste نمعسو هكا. و les bébés كيما قلت لكم ديروا بال bras mixeur ولا l'hachoir ولا mixeur، l'essentiel الرضع هذوك خلا كيما نقولوا 6 اشهر، 7 اشهر، 8 اشهر، هذوك ارحيه لهم purée خلاص. انا بنتي كنت حتى الدويده كنت نرحيها لها كي كانت في عمرها 7 اشهر، 8 اشهر، كنت نرحيها لها parce que ما تاكلها ليش، تلقاها حرشه ما تاكلهاش. الدويده اللي هي ال vermicelle البنات، ولا اللي هي الشعيريه بالنسبة لدول المشرق، parce que يتبعوا فيا aussi، هي الشعيريه. قلت لكم كنت نرحيها خلاه purée، ومن بعد دركا c'est bon عاد تاكلها. مقارونه كيف كيف عاد تاكلها normal درك، الحمد لله ما عنديش مشكل معاها خلاص. شوفوا هنايا راح نكمل نرحيها. Voilà، ها هي الوجبة تاعنا حضرت. شوفوا ها هي، هدايا غير شوفان وتفاح، ما زدت حتى اضافه، يعني ni سكر ni rien، يعني عسل والو والو. هنايا ها هو الشوفان، يعني اشريوه رقائق احسن، يعني خير من مرحي، يعني ça dépend به يكون مخلط. هنا كيما قلت لكم تحبوا تضيفوا التمر كعبه ولا زوز، l'essentiel كيما تحبوا انتم. هنايا كيما تحبوا، يعني حسب ال bébé تاعكم est-ce que يحب تمر ولا لا. انا بنتي ما حبتوش sincèrement، بصح كنت نحطه لها، يعني يعدل الكرش، يعني على الكيف. ها هي الباطه تاع الشوفان، voilà، يعني سريع التحضير صح. وساعات نحط لها كعبات زبيب، يعني زوز كعبات تاع زبيب ولا ثلاثة كعبات maximum، ونخلطهم لها مع الشوفان والتفاح. و des fois كي يعود ما عنديش تفاح، نطيب الشوفان وحده، كي يبرد نخلط معاه ال banane اللي هو الموز ونعطيه لل bébé. قبل ما نغلق الفيديو، نقول لكم اللي دخلت جديدة تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وما تنسوليش j'aime و partage الفيديو، و نحبكم بزاف وسلام.